الاهلي خلص صفقة وعلى وشك اتمام التانية والتالتة في السكة. مكتوب علينا لايك واشتراك عشان تشوف اول صفقة بنتكلم عليها صفقة كريستو، وان يعني الاخبار كلها بتقول زي الخبر اللي احنا شايفينه دوت ان الصفقة انتهت واللاعب وقع 4 سنين ونص. دي الصفقة الأولى اللي الأهلي دخل فيها. طبعا لعيب تحت السن فهيبقى في ميزة إن إحنا لسه عندنا كمان مكان لعيب أجنبي فوق السن، وكمان لسه عندنا لعيبة تانية تحت السن ممكن نجيب اتنين. فالكلام إن في مباراة ودية هتبقى مع منتخب غانا المحليين اللي فيه اللعيب اللي هو دانيال إيفري. الأهلي هيتابعه أو كولر هيتابعه، محللين الأداء هيحللوا، وكمان الأهلي باصص على لعيبة تانية في منتخب غانا لو كانت اللعيبة ديت متألقة الأهلي ممكن يضمها. الصفقة اللي شبه برضه انتهت، صرح النهارده فرج عامر وقال ان هو على استعداد ان هو يبيع خالد عبد الفتاح للنادي الاهلي، خصوصا ان النادي الاهلي هيبقى يعني ميزة بالنسبة لفرج عامر ان هيديله 2 لعيبة اللي هو حسام حسن وزياد طارق. طبعا لسه مش عارفين هيبقوا ايه، بس غالبا هيبقى على سبيل الاعارة. اي حد بيسمعني يا ريت يعمل لايك للفيديو ويعمل اشتراك في القناه، ويعني عاوزين يا جماعه نعمل لايك كده عشان خاطر الفيديو يعني ينتشر، لان لو ما عملتش لايك الفيديو بيقع. واللايك سهل يعني، اكيد مش بنقطع من اللحم الحي، وكل اللي بيتفرج هنا اهلاويه والاهلاويه لبعضيهم ولا ايه، فنسند بعض كده ونعمل لايك. وبالتالي دي 3 صفقات النادي الاهلي يعني شبه خلصهم، مش وحشين. خصوصا صفقه كريستو، ده يمكن اقرب حد ان احنا نكون متفائلين بيه. صفقه ايفري لو تمت هتبقى حلوه، بس الحلو ما يكملش لانه مش هيشارك معانا في افريقيا، بس ممكن ينفعنا في كاس عالم، ينفعنا في دوري. بالنسبه لخالد عبد الفتاح، انا مش عارف صراحه هل هو هيفيدنا ولا مش هيفيدنا. طبعا لعيب مش تقيل يعني، هو مش اكرم توفيق، لعيب مش دولي. فاحنا نلعب كاس عالم انديه، هل مثلا خالد عبد الفتاح ممكن يلعب كاس عالم انديه؟ لكن هو ممكن يكون بديل استراتيجي كويس. نتمنى ان يعني نجيب لعيب فوق السن قوي، مهاجم قوي قوي قوي.